بقعد اسال نفسي كتير قوي، هو ليه الزملكاويه يعني بيفرحوا بالطريقه دي؟ يعني فرحتهم حلوه، فرحتهم عندهم فرحه كده فيها طاقه رهيبه، آه، فرحه جنونيه، فرحه هستيريه، فرحه يعني معديه كل الخيالات، كل الاحداث، كل حاجه. فبسال نفسي يا اخي، يعني هو احنا اللي ما بنعرفش نفرح، ولا هم اللي فرحتهم اوفر، ولا هم اللي فرحتهم بزياده قوي، ولا هم اللي يعني مدى سعادتهم ايه؟ يعني هل هم بيحبوا فريقهم اكتر ما احنا بنحب فريقنا؟ هل هم جمهور مختلف عن جمهور العالم؟ يعني متهيألي الموضوع غريب. قعدت اسال نفسي كتير قوي، هو يعني ليه كده؟ ليه؟ وفعلا كلام بجد، يعني فرحتهم حلوه وكل حاجه، وبيعرفوا يفرحوا وبيعرفوا يحتفلوا، ولكن لما سالت نفسي بجد وحاولت اعرف ايه الحدث او ايه الموضوع، لقيته ان فعلا هي فرحه حد محروم او فرحه حرمان. والله ما تريقه، ولكن ده بجد، هي فرحه حرمان. فرحتهم حلوه قويه. هي فكره ان انت لما تقعد تحوش عشان تجيب عربيه، وتقعد سنين وبتاع، وربنا يكرمك بعربيه، يا على السعاده، وبتقعد تلف بيها بقى، وتاخد العيله وتلف وتتفسح وتعمل عكس يا اخي لما يجي لك يعني انت جبت خلاص اول عربيه، تيجي لك تاني عربيه، جبت بقى عربيه للبيت شويه، وجبت للمدام عربيه، والدنيا بقت معاك اللي هي بقى عندك في البيت عربيتين ثلاثه، فبتلاقي الفرحه بتقل والموضوع بقى عادي. بالعكس، بتيجي تغير العربيه القديمه اللي جبتها لعربيه احدث ووضع احدث، والدنيا ايه، بتبقى مختلفه شويه. فتيجي يا عم، تيجي تاني لمثلا في ناس ربنا يا رب يكرم كل الناس ما بتخلفش، فربنا بيكرمها بخلفه بعد عدد سنين معين، بعد فتره معينه، فبتبقى فرحه اول طفل ده رهيبه رهيبه. وبتعمل بقى احتفالات والعيله والذبايح، ويعني لو ربنا كرمك وبتفوجئ الدنيا بتكون يعني فعلا مختلفه. غير بقى تاني طفل، تالت طفل، بتلاقي نفسك هدوء اعصاب، في استقرار، في رزينه، في عقل، وبتحمد الله وبتشكره على كل عطاياه اللي بيديها لك. اعتقد هي دي الفكره اللي فيها الفرحه الجنونيه. يعني مثلا الفريق الالماني اللي لسه كاسب الدوري ده من 7000 سنه، يعني جماهيره نزلت الملعب واحتفال جنوني وحاجه فوق الوصف، يعني مش ممكن. فدي فرحه رهيبه. الاهلي لما اول سنه خد ثالث عالم، اتوبيس مفتوح وثالث عالم، ده احنا ثالث عالم يا جماعه، ده حاجه كبيره جدا يعني. فبتفوجئ ان احتفال عملوه جمهور الزمالك في دوري عادي خالص يعني. فانت طبعا اكيد بعد احتفالات 10 بعد يعني حرمان، او بعد بعيد عن البطولات 10 سنين 12 سنه 5 سنين، انت لما بتاخد بطوله بتبقى حاجه وهم. ففوزك على الاهلي ده وهم كبير، ده حاجه خيال. الاهلي اكبر فريق افريقيا، تاني فريق في العالم بطولات، او اول فريق في العالم بطولات، تاني فريق في البطولات القاريه بعد ريال مدريد، فدي حاجه رهيبه طبعا. ففرحتهم هي حلوه والله يعني. الفرحه دي انا واحد من جمهور الاهلي بنفتقدها. انا كسبت ماتش الزمالك خلاص، كسبته، احفل واهزر مع اصحابي خلاص، لكن احتفل بطريقه جنونيه لا يعني. والحمد لله لهذه اللحظه ان الواحد عاش ماتش القضيه، يعني 2-1 نهائي القرن زي ما بيقولوا. القضيه ممكن زي المذيع ما قال، كل ما انت عايز تقوله قوله. هم كانوا بيحتفلوا وبيحضروا من قبلها اصلا بشهور. فتخيل لو فازوها. فاللهم لك الحمد على نعمه القضيه، اللهم لك الحمد على عدم احتفال جمهور الزمالك في بطوله مهمه زي دي، يمكن اهم بطوله بين الفرقتين. الحمد لله على كل شيء في هذه اللحظه يعني. اللي بيحب الكوره فاهم المعنى وفاهم اللحظه اللي الجمهور الاهلي عاشها، ان احنا عمرهم ما يفرحوا الفرحه دي تاني زينا ولا يعملوا حاجه، بس هم فرحتهم حلوه. فتخيل بقى لو فرحتهم في بطوله مهمه عايز يضيع فيها تاريخك، فاللهم لك الحمد. اللهم ابعد عنا فرحه الزمالكاويه في بطوله مهمه. اللهم لا ترنا يوما بفرحتهم في بطوله قويه على حساب غريمهم الاهلي، او المنافس الاقوى هو الاهلي. اللهم إنا نعوذ بك من فرحة الزملكاوية في لحظات مهمة في الكورة المصرية والكورة الأفريقية.
فرحتهم بتضايق، فرحتهم بتموت، فرحتهم بتدمر التاريخ، بينسوا كل حاجه. يعني واحد مثلا يقول لك ايه العاصمه تحت السيطره. عاصمه ايه يا ابني؟ عاصمه ايه؟ ده ماتش دوري 3 بونت، تاني يوم رزعوكوا وخدوا بطوله في اليد يعني بس في الاخر فرحتهم مهمه قوي، فرحتهم حلوه. ربنا يجعلهم فرحانين دايما، بس مش على حساب الاهلي. سلام.